اخوتي السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ والله الا تبيت الطويجين وقلت والله تنصوروا معكم. انا درت الزيت وقطعت البطاطا بهذا الشكل هذا دواور، خليتها تحمرات شوية. دابا غادي نستف عليها مطيشه مقطعه دواور، هذا الطويجين ديال السردين الحوت، صافي الحوت. عندي السردين مشرب مطيطه، هذه فلفله حارة. صافي غادي نمرق شوية بالماء طايب، شوية شوية كيما طلق ديك مطيشه الحمى ديالها. غادي نحط السردين، منقي محيد السلسول كاع الشوك ديالو حيدتو. كما ساليت التاف ديالو نديرها ديال الحامض صافي، وغادي نسد عليه يطيب. هانتوما الطويجين ديالي راه وجد. نتمنى يعجبكم رقاء، وشكرا على المتابعة. الى اللقاء ان شاء الله.